عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله زين. في هذا الدرس سوف نتعلم طريقة كيفية تحميل لعبة سباق السيارات. لعبة جميلة جدا، لعبة روعة، لعبة يعني الاختلاف بين جاتا، الاختلاف لان هو ما ينزل ما بي شخصية بس، وهاي ما بيها شخصية وهذيك بيها شخصية نفس ما قلت. بس على هذا الرابط، رابط التحميل هذا، طي نسخ، عفوا شباب، نسخ نذهب إلى جوجل، هنا نسخ وأداها نفس ما تعودنا شباب، تحميل مباشر دون الدخول على الموقع أو شيء. شفت شباب، تحميل مباشر حلو جدا. نعطيها ثم نخرج، ثم يأتيك ملف تنصيب، نعطيه يطلع لك تعطيه next، وراها next، وراها next، وراها يتم التنصيب معك. ما تطول، يمكن 5 دقائق تحميل، تطول يمكن ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، لأن يعني حسب الانترنت مالتك. هاي اللعبة شباب، اللعبة اني ما تشتغل على برنامج التصوير، ما يصورها برنامج التصوير، تطلع شاشة سوداء. شباب اني اعطيكم من البداية، اللعبة تشتغل وعلى مسؤوليتي، مضمونة 100%، شغالة شباب. هسه نفس ما قلت لكم ما اقدر اشغلها، يعني حتى لو شغلها ما تستفادون، لان ما بي عفوا ما تطلع الصورة، لان برنامج التصوير ما يصورها. يلا شباب، في امان الله، ارجو عمل like، زائد مشاركة، واني اسمي محمد. يلا bye bye.